كتاب فقه بداية المتفقه كيس جرا صدفر جرا تنوي أن تتعلم العلم لكي تصيبك دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لمستمع العلم وحامله ومبلغه أجرجر نمنو ني علمي براتوف نيوان هدو قباتشو قبنية خيري لا نية خيري سنرى تقفان أتربي قبرو الأفجتش علمي براتو يو سمالي ربي قبرو هم بيت وانته كلام يسيتو لا علمي كن عبادة لا عبادات علمي كن عبادة لا تنوي أن تتعلم العلم لأن طلب العلم عبادة ثواب جيجو عبادة ثواب الترقات في براتورا كسديستو لا تنوي أن تتعلم العلم لكي تصيبك دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم تنوي نيتشو أن تتعلم العلم علمي برجو لكي تصيبك أكسي تيتو جيجا دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء الرسول ربي كدار رسول ربي أكسي تيتو أكسي أبدو جيجو لمستمع العلم شقفتا العلم علميتيف شقفتا دغيفتا علميتيف كدار رسول لي كدته أكسي جيسوف أكسي تيتوف جيجا تنوين نيتا أن تتعلم العلم علمي برجو لكي تصيبك أكا ستيتوف أكسي جيسوف جيجا دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم كدار رسول ربي لمستمع العلم في كدة رسول الله دغيفتا علميتيف نم علمي دغيفتو كبرته وحامله أما سنما قرت علمي كان باتوف كدة رسول الله بات علمي لا كعلمي برته بادته ديمو جيجو ومبلغه كعلمي كان جيسوف كعلمي كان جيسوف كرسول لي كدت علمي كان قبتني تاوني وسو هنتين وفي الرادة برسو قرا نما بيرو يجو فقد روى الترمذي وقال حسن صحيح عن عبد الله بن مسعود قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول نبي ربي ندغي خجو نضر الله ربي فولها افس يوكفولها بريج امران ديرتيكتوكو سمع كدغي منا نرى شيئا وهي تككدغي ججو فولك هبري جيجون ظاهر ما فولكن هبري جيجمو موني كوني معنا سيهاتل ربين سيها قبسو بدادنا ابي كينيا سان كنتين كدوغا سر ربي زيها كن جيجمو مالي دا نضر الله امران طيب يا بريدا كيا نمني توكو يونا مانجي اكا ادا حاسوا نانوا غندا توكوت yeroo gartee nama yaman bareeda kiyya kootu ma jedhan jechuudha. Ka bareeduu fi kan bareenneenis bareeda nama jedhan. Ma'anaan kana yaa nama gaarii jechuudha itti baanan. Duuba nadara Allahu imra'an haa ibsu rabbiin fuula isaa haa bareechu jechuun kun ma'anaadha dubbiin tun si haa tolchu ol si haa fuudhu jechuma jennaan. Wallahu aclam bisawaab. Samica ka dhagaye minnaa nurraa shay'an وهي تكا كدغه يجو شيئا من الحديث غا ونس مال راكته حديث الرا فبلغه وانسن كجيس اكمت جنان كما سمع لفظا ومعنى لفظس كجيس قسمت كم بليسن معناس كجيس قسمت طيب بك كانت وروني محدث توتا يرو حديث وديسان لفظين إسا يوهن قجلينيف يوكا لفظ ما وغرت يوكا تلفتانيس معنادان غبابينان هي كما غرت رسول الله جدسان افسو هيما يعني ني هيما جچورت ولي غلاني جرن جچوران يعني نتا جچورت سنيرا جرور مودستوتا معنادا وري غرين كوديسو جرا وان جچ غرت رسولا irratti qaceelchusan gabaabinaan ibsu yoo danda'an yoo jecha isaatillee kana jedhanii lafzii akka inni jedhetti dubbachuu dadhabanis jechuudha ma'anaadhaan ibsuu irratti gartee khilaafni hin jiru jennaan طيب جراتولي تكشا فبلغه كما سمع اكما غرتي دغيتي جچو فرب مبلغ فرب هدو مبلغ جچو نمني علمي اتغيفمت مبلغ كعلمي اتغيفمت
ka bikka inni jirutti gartee itti geessan jechuudha. Eenyuti geessa? Isiniin bikka ilmiin itti baratamtu dhuftan kun jechuudha. Ka itti geessitan hedduu fakkeenyaaf. Awcaa inni sun ammoo irraa fazaa ka ta'e. Eenyudha jennaan min saamicin isa dhagayerra irra fazaa ka ta'e. Isa eessa dhagaye? Isa majlisa ilmiitti dhagaye sanirra irra fazaa ka ta'e jechuudha. Min saamicin isa sheekarraa dhagaye deemee itti geesse sanirra kaaffazaa ta'e jedhe. لأنه ربي سبحانه وتعالى لمن ما كان والتالشيس فحمي إساني جتشورا وليرد برس نظر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه نبي كنيا دعاء يقول ربي قد تيجو نما علمي أكد أجيت جيسف دعاء رسولا كان فرأته راف دعاء رسولا كان فرأته راف نمن دنو نما كبامي نما كابوسان ولو كلمة أصود بيتا كلتها تمي قرة سينسيجو dubbi takkallee osoo taate mee gurra seensi maalaa yaani bicha hojii haasawanii ni dhiisani du'aa'ii tana fudhatuudhaaf jechuudha du'aa'ii tana fudhatuuf namni tokko kanama lamaa sadii gurra naquu danda'u jira bal kanama 10 gurra seensisuu danda'ullee jira kanama tokkicha gurra naquu danda'u jira dandeettiin ilma namaa adda adda jechuudha haalatan inni itti nama harkisu بف أداداتين وانت إف دوبا نضر الله مي دعايتنا أن يفرط دعاي رسولاتنا أن يتحرك جلك أبتي فرط كورونا نرازين دورغو أن يغرتني تجيستان تلفون تجيستان طيب حيي يرو تجيستو أنفع كلمة له دبي إذا فيد dubbii isa fayyaddu laali itti geessi akka rasuul alayhi salaatu wasalaam sahaabota kana yeroo dhufanii gaafatan wahirraa haalata isaanii ilaalee jawaaba kennaaf jechuudha maaltu nama kana biratti ibaadarraa laafaadha bikka tamiin namni kun dadhaba jetteeti laalta jechuudha nama birrul waalidayni laaffisu yoo agarte itti dawwaltee yookaan dubbistee waan haadha abbaa itti dhaamta jechuudha نما صلاة لا في سوق أقرت وان صلاة وهكذا نما نيات يساو مارك ولد تدوب يو أقرتس كل كلنا أقرته وان كل كلي قراس ينزو طيب ما والروتا أقرته هذه زخانة دلقة بورو لا علمه كسبنا ركب باس نمو برو ركوبنا ركب باس دنيا شورا نما دبابي كده سديه ورئيس الرجرو طيب دوبا نما دبا كده سديه كنرة نما أفاني سوا جيس بورو لا إن شاء الله أتشين واقو طيب كافاني ساتين واو برجم مامي سبتي لا قوم سبتي أليس صوب قريب نصف فقومتي فرب مبلغ هدو لا نمني علمي اتجاه فماته أو عاك إرى فزاته إن يرى من سامع إسا مجلس هذا جاي سنرى كشيتي ترى رجع دي سنرى علمنا ما قلت ألا فتنم ربي ولذاك النبجنا تنوي أفريزتون قرتها تنينيات أن تتعلم العلم علمي برجو نية تاج مالف لكي يرفعك الله به درجات لكي أكا يرفعك والسفور بجد الله سبحانه وتعالى به بتعلمه علمي كان براتو الآن درجات صدر كوله الدو إيرو صدر كان الدون تنتم فروفيزر ما دنياتي مؤتام جنان لا تنام تأكرات قال تعالى يرفع الله الذين آمنوا يرفع الله ألفودا الذين آمنوا ورأ من ألفودا منكم اسم مؤمن توتر ورأ من ألفودا مؤمن توتر ورأ من ألفودا أين يرى ألفودا جنان كان أمانين رأى ألفودا والذين أوتوا ورأ كنمس ألفودا العلم علمي شريعة كنمي كربين علمي شريعة ثاني كن ألفودا نما علمي شريعة هنكمل رأى ألفودا درجات صدر كله هدو درجات جي هدو تودو بتيجو صدر كله هدو ربي والفودا نعم
تنوين نية أن تتعلم العلم علمي برتو لكي يرفعك الله به أكرب علمي سنين ألسفور درجات وصوكم إيمان إيمان لفديمت اللي وصوب كله دانون إن تنان أسين سينة قمسين كيسا بايسن إسي نياتي جرات اللي إن تنا دانو تدانو يتيوكا ترامون سنت كل إيغوتي غراسي وصونيان نكيسان اللي شيمو سنيت اللي تأججوبا ربي سبحانه وتعالى سن تفتو ويواتو لربين كن يهون كان من تفن كان من تفن أصو ربين أكا إلما نمتي كان من تفتو تاتي سلا أنيو فأنيو ملي جنة أرغتا ورا دنيا قرقودو أو ملي سلا طيب ربي نمن تفتو عز وجل هي يسقرتي دارا كان من فكاني مدفوع بالباب كهول مرة تقرتي بدأ سيجاني أري أنسان كأكسي كربين كوبك أبو جردوب عز وجل قال تعالى يرفع الله الذين آمنوا رب ألفوا والرأمن منكم بسنرة والذين أوتوا العلم والعلم كنمز ألفوا درجات ستركوا له رب ألفوا أجي آخرا كيسة تجورا ستركها رب ألفوا والروتا كان قرتي حتى الهيتان في البحر جي قرطم من بحر كيسة جرتو وان براديسي قرطم من بحر كيسة جرتو عالمني بيت قرطم من بحر كيسة جرتو بيتك وفنجل استو تدعو له تستغفر له وانا مجال استغفار قوتي بجتشو كان من اللولتين ياتتون مؤمن أجايباتي بر لافتون سينا استغفار قوتي أرارم ربي برباديش يا ربي عالم تجا علمي فجاوزان أرارم لا وانه هندججو كان في درجة علمي دا نما اتدلقتيف صدركا قد كان نيجو ججو كل يجرو دنيا وراني يجرو دنيا تنيجو متي وان قلقل نياتني كان مشين تويتي جيسان كان تنوية نيجو أن تتعلم العلم علمي برجو نيجو أمس شانيستون لكي تصل أكجي سوجت إلى مقام جما درجاء الخشية صدارات من الله سبحانه وتعالى رب الرحمن جما درجاء صدات جيجو إن يرى صداته من الله رب الرحمن صداته سبحانه وتعالى مقام الخشية جما صدركا صدات ربي قدر جما صدركا صداته رتي أكا علمي تنان جي سوجتة علمين سيفوته صدا ربي تيفي سي ولتي في الدجاج يو علمين سنجدو هنجرات ربي فأتي ولن بيتا ربي في نامني تقول بيكون دندو علمين سنجدو جرات مالي علمي صدا سيجيز يو كان كلمة سهولة تلي سواء كغرتنا مقبنت تبوته متى هي ور نبيتني مقافتور هولاتي سري الكاول اسن دوسن وسو صدرا أكنا مقبنت تبوته الكاول تومو سنتي الكان نمال والتومي سودان جام وان علمين برنجلات نججو خرافا الله وسودات وان خراقة جيلان انديم نجو هم بيه وان رسودات انسان طيب سودات جيجان رقم سومي تأكنا مبوسي نمت كاتي مال تورا مالي حرام ديسو واجب دلقو قال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء إنما يخشى الله كان بركة صداته من عباده قبران ساتر العلماء العقلاء بكلية صدات وري مال بيكو وري العارفون بالله عز وجل وربي قد بيكو صدات إنما يخشى الله إسانوان الله كان صدات من عباده قبران ساتر العلماء بكلية صدات ورشر ربي بيكو إسان تصداتا أجي لفظ جلالة إنما يخشى الله جرت من عباده العلماء أكست قراتين جرت ضعيفة جاني إنما يخشى الله قاف جنة يخشى معناه قرتي ربي كان كقدسو جتو ربي كقدسو جتو قافسا إنما يخشى الله ربي كن بركة قدسو من عباده قبرن ساتر العلماء علماء قدسا يجل الله جتو قافسا قروا ضعيفة قراتي سنجاني إنما يخشى الله قراتي متواترة صحيحتنا
إنما يخشى الله بر الله كان كصدات من عبادي قبرن ساتر العلماء ور ربي إساني بيكوت صداتا ورون يخون خرا ربي إتين صدات وان بينف وان صداهن تئن صداسيا كما سندرها زوالات الرجل تومة الحكيم مال دلقي تصدق بالبنات على رجال يريد بذاك جنات النعيم أكما ربين جنة الفردوس ناكن نجئ تومة الحكيم كن dubarran ganda keessa jirtuu fi dardarran ganda keessa jirtu walitti jabaa ja'a jeen waa takka garte inna allaha yajzi mutasaddiqiina waan akkana keessa sadaqaan jirti sadaqaan jiru waan akkana keessa inna allaha yajzi mutasaddiqiina namni ogguu nama qaree waan akkana kana keessatti dogongore jennaan duuba dogongora hama duuba namni sun wallaalcharraa kaka'e sawaba dalagachuun ni jira rabbiin akka jannatu firdawsi naa kennu akka gandi sawaba dalagatu jedhee dardara gandaati fi dubra gandaa walitti oofee jechuudha maal gootan wal bira teessan wali bashannanaa jeeni jechuudha zinatti nama ajaje fakkaataan isaa hedduu ka kufritti ka macaasiyatti cubbuu gurguddootti kana mana jechuudha ufiif inni jannatuma barbaadachuudhaaf akka isaatitti jannata barbaadachuudhaaf garuu wallaalcharraa kakee akkas ta'e tayyib انت تكوان جت رب مخنا وركزنا جت وهندا فو اسمه خدنا ربي من سيايات جرتي بر كنافو ركزون كمنو ديسو كمنا جچوسيت رب مخنا وركزنا وهندا فو اسمه خدنا وهندا يا رب المجنان نجلا ركتت دار ولا الجوان ما قول اسينا كزيت نصيحه ربي بيادو سيت ربي سبحانه وتعالى يو اسكن اتنجالت yoo kadhaa isaa dhiisan ni boontanitti beeka rabbiin kanaaf inna alladhiina yastakbiruuna an cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhilina jedhe cibaadaatiyya kadhaa kiyyarraa namni boone jahannam xiqqaatee seena jedhe rabbiin kadhaa rabbii gartee barbaachisa dhiisin hin barbaachisu hin dadhabu rabbiin hin ifatu faallaa ilmi dhabuun faallaa nama yaachisa jechuudha إن شاء الله درسين كن يقرأ اسمه ترابطة كتابني كوني يا رب في الوجود روان دي مفجتة إن شاء الله اسمه ترابنا